مرحبا، ورجعنا لكم تحدي جديد بيني وبين ام سطيف، والتحدي رح يكون تحدي الطاوة، والفايز شو خربطت بشي يعني؟ مين ام سطيف؟ انا قلت ام سطيف؟ بداية الفيديو قلتي ام سطيف. اسفة اسفة خربطت مع ام سيف. بس وين كنت خربطت؟ كنتي عند الفايز والخسران شو؟ والفايز رح يعطي عقاب للخسران، والخسران رح ينفذ عقابه، بس اكيد ما انا اللي رح انفذ العقاب، لاني انا رح افوز. مين قال لك حبيبتي فشرتي؟ قال لي اللي رح افوز. هلا بنشوف، خلينا نشوف. يلا يلا وينك يا ام سيف؟ رح اخسرك خسارة غير شكل. تعي لعندي، تعي. بنقول بسم الله والكل الأول لملكة السولو. هاي أول كل لإلي أو ملكة السولو قال. شلون هيك؟ شلون؟ تعي لهون. طيري يا روح أمك. أنا أعطيتك الكلات مجانا، تعي. لا تعي تعي. أنا ملكة الطوايات. استني يكمل دمي شوي. تعي يا ملكة. تعي تعي تعي، لا تهربي. تعي لا تهربي. والله مشان تصدقيني عيبيني ربحانة هيك، فرحانة على حالي. لك تعي. وين صارت؟ انتي مثل الدنيا بتهربي من مكان لمكان. تعي لهون. تعي يا ملكة الطوايات، أخسرك أنا. Enemy down! اسمعي اسمعي لك، اسمعي لا تصدقي. تعي لهون. ناطرة. هاي نانو، بدك تضربيني من هون؟ تعي نطي واضربي خرجك، إذا بتصيبيني أنت ربحتي. يلا تعي. اضربي يا نانو. تعي تعي تعي، على أساس ملكة الطوايات وما بعرف إيش. تعي خذي لك هاي الطواي وهاي الطواي. ليش هربتي ام سيف؟ تعي تعي، ما بهرب انا. تعي يا اخي، شكله هاي الطواي اللي بايدك البيضة معها حظ. كيف هيك انت عم تكلتي على فكرة؟ Clear! عندي مقلتي والله عم تمشي مدري شلون. النتيجة 5-3 لإلي. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. شو رح تطلعي وتدخلي مرتين علي؟ انت غشاشة غشاشة غشاشة، عم تاخذي درع 3. شو مالي علاقة؟ تعي لهون، تعي لهون بقى، عصبت انا وبتعرفي بس تعصب ملكة البوبجي ايش بتعمل؟ تعي افرجيك ايش بتعمل. لا بتقتل. تعي تعي تعي، خلص خلص وقفنا. تعي. Oh my God، شفتي ايش بتعمل ملكة الببجي؟ ما أقدر، عم تجيني غدر. طب استني لحظة لحظة، نعمل تحالف. تمام؟ متأكدة تعادل نحن ها؟ خبيت الطواي، انت كمان خبي الطواي وانزلي لجنب القوس. ده يلا. يلا هيا نرقص. لا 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 لا، هذا غش. تعي تعي. Target down! غشيت. مع عدو. مو بدك تحالف؟ هاي احلى تحالف. تعي. قتلتك بأرضك. ليه عم تغشي؟ ما فيها قنابل. تعي لهون. غشاشة يا غشاشة، عم تاخدي خوذة level 3 ليه؟ شفتك في عيني. لا. تعي بدي اساويكي بيض مسلوق. لكن حصلت. لا تهربي، ساويكي بيض مسلوق. حاجتك انت. امسك. اضل هربانة بما انا ربحانة. اضل هربانة انا الربحانة لانه غشاشة اساسا ما بتصير. The blue team doesn't have a lot of time left. تعي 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 خلص بدي اسوي. Killed. أوه. ما روحي طيري. Red team victory. وبما انه انا اللي فزت رح اعطيكي عقاب. عقابك كالتالي نانو. تفضل. جيبي لي دبانة. دبانة؟ ايه دبانة. منين انا بدي اجيب لك دبانة؟ تصطفلي دبري وضعك. ايه مو تكرم عينك، انا اللي بجيب لك دبانة. بس لحظة شوي. هاي مجنونة راح تجيب دبانة من كل عقلها. بحكي مع حالي. وينك؟ ما لقيتي دبانة؟ اجت. خدي هاي دبانة. دبانة؟ عم تضحك علي كاتبة على الورقة دبانة؟ لكن انت عم تضحك علي، عم تقولي لي روحي جيبي دبانة، منين بدي اجيب لك بهالشتاء انا دبانة؟ خلص خلص، عقابك انك تغني لي غنية. انا اغني لك غنية؟ يا صوتي ما حلو. تصطفلي غني. طيب انا اللي بغني غنية. طيب. احم احم احم. نساني وخيب ظنوني حبيبي، عساها بالعمى عيوني حبيبي. نساني وخيب ظنوني حبيبي، عساها بالعمى عيوني حبيبي. شبيا حنيت ولمن بكيت بحالي يا ناس انا ايش؟ خلص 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 خلص. طب انت بدك حقه ينساكي، حقه. ليش هالصوت؟ كفو نانو كفو، كانت قد التحدي. ولهون بيكون انتهى الفيديو. ربي يسعدكم، بنحبكم كثير. سلام.